طريقه المشاركه، روح تشوف خويا، تدخل l'application YouTube تاعك، دير la recherche، واش تكتب؟ Meuble for هاي for you. تدخل خويا العزيز معنا، voilà كيما راك تشوف هاي la chaîne ديالنا خويا العزيز، t'abonner هنايا، c'est bon، هنا راك abonné. تستنانا خويا العزيز le 7 جونفي نطلقوا لكم فيديو ونوروا لكم خاوتي، نقول لكم بلي هذا هو الفيديو تاع المسابقة باش تكتبوا كاع اسماواتكم ونجبدوا اللي ربح معنا chambre à coucher. كاين بزاف ناس سقساوني قالوا لي راك من نيتك خويا عماد؟ خاوتي ماشي راني من نيتي، قلت لكم le 7 جونفي بقى لنا 15000 مشترك برك نوصلوا 100 K. صدقوني بربي غير كلش تشوفوه على المباشر، كل شيء على المباشر، يعني اللي يربح راح يخيروا le site ماشي حنا، وراح تشوفوا كل شيء en direct، والسيد نروحوا معاه حتى للدار حنا نركبوها له ويفرح بها خاوتي. ومازال كاين جديد خاوتي، alors abonnez عندنا ومرحبا بكم، سلام. رانا جينا لعندكم اليوم باش خاوتي نعلنوا لكم باللي الفائز الاول خونا فراح يونس راهو تلقى الهدية تاعو وبالفيديو. وقرينا بزاف les commentaires ويقولوا باللي يا ودي ما كاش منها كذبه عماد. imagine-toi ربحنا ودرنا السحب على المباشر وكاع الناس شافت والسيد جا وزاد درنا فيديو وهضرنا، يعني الفائز الاول راهو ادى الامانة تاعو بالبركة. السلام عليكم خواتنا ومرحبا بكم عندنا For You. خاوتي اليوم الخميس وخونا يونس فراح الفائز معنا ب chambre à coucher على قناتنا في اليوتيوب راهو حاضر معنا. خونا يونس، قول لنا كيف تشارك في المسابقة هذه. هي المراة شافت الطومبوله تاعكم هذه. قالت لي حنا نشاركوا، انا مش رانا خاسرين والو. و est-ce que كنت تتوقع باللي انت هو اللي حتخرج رابح كي يكون كاين 40000 commentaires؟ خاوتي وشنو هي يعني كي قالت لك الو ربحنا chambre à coucher، شنو عملت انا عطنا chance تاع اللي عيط لي، قالت لي ربحنا chambre، قلت لها كيف 40000 مشارك. ça fait plaisir خاوتي. alors باش تشوفوا انتم ثاني تقدروا تكونوا كيما خونا يوسف، تشتركوا معنا في قناتنا في يوتيوب، انا قريب نوصلوا 100000 مشترك le 7 جونفي حنا نجبدوا chambre à coucher واحدة اخرى. وخونا يونس من هذا المنبر نقول لك بالبركة عليك و ça fait plaisir، طاحت في jeune حيتزوج، يعني فرحت له بالبزاف، جات في بلاصتها كما يقول لك سبه ولا لقاتها حدوره. alors خاوتنا اشتركوا وقول لهم كلمة. الله يعطيكم الصحة على المبادرة هذه، ربي يقويكم ان شاء الله. ça fait plaisir وبلا مزيتنا خونا يونس ومرحبا بك، وتحية خاصة للناس البويره خاوتي واشتركوا معنا. مازلنا الفائز الثاني معنا خاوتي، مازال deuxième. اللي عجبتني كاع في اليوتيوب اللي صرات نهار اللي épinglيت انت ال commentaire، logiquement واش حيصرى له بوعلام يطلع هو الاول. هو الاولاني، oui. الناس ولات تهضر تقول خاوتي كيفاش ال commentaire الاول ربحناه؟ ال commentaire الاول ربحناه. هي لا لا، انا كنت داير له épinglé باش يطلع هو الاول. باش يفهموا بلي الناس خويا بوعلام ماشي السيد اللي ربح، الزوجة تاعو اللي دارت commentaire خاوتي واشتركت في القناة تاعنا. اصلا السيد انا دايرين الفيديو تاعو وقالها فمه، قال له كي عيطت لي المراة تاعو قالت له 12 ونص تاع الليل، قالت له رانا ربحنا، ما حبش يامن السيد، قالها هاك تمسخيره هذه. مبروك عليه، وجات c'est un jeune هو على كل حال رايح يتزوج، ça fait plaisir شغل كيما قلت لك جات سوا موالمه، بالبركة عليه. مازال الفائز الثاني معنا وخاوتنا، وشنو هو شروط المسابقة تاعنا؟ واللي هي تدخل عندنا اليوتيوب، يعني la chaîne تاعنا تاع يوتيوب اللي تفرجوا فيها les vidéos خاوتي، تكتبوا Meuble For You تخرج لكم القناة تاعنا، t'abonniو. رانا بقاو 10000 واحد، 10000 خاوتي، le 7 ما بقاش بزاف، يعني 3 ايام وقيله 3 jours خاوتنا نلحقوا 100 K. قلت لكم صدقوني بربي غنعطيكم chambre à coucher واحدة اخرى، واذا ما وصلناش مازال كاين جديد، يعني هذا تحدي ليكم خاوتنا. alors max de partage خاوتي، ماذا بيا يستفاد واحد فيكم، parce que خاوتنا كي نلحقوا ال 100000 مشترك راح نتحصلوا على الدرع الفضي، وهذا انا بالنسبة لي انجاز، ونكافئوا خاوتنا ب chambre à coucher باطل، ça fait plaisir. alors خاوتي بسم الله على بركة الله، ومرحبا بكم كامل معنا. شحال كاين من واحد معنا دوك دخلنا؟ بسم الله. رانا 100 واحد. عندي الاخ جمال صابر قال لك خويا ديروا لنا كاش نابر تحت ال 10 ملايين، راكم غير 15 و20. والله يا حبيت اخي نفهمه، ماذا بيا كنت فاهم له واش معناها chambre تحت ال 10 ملايين. خويا العزيز تحت ال 10 ملايين تحكي في qualité ما تصلحش. دوكا خويا العزيز باش تفهم، حنا في القليعه تربينا نخدموا سلعه شغل في les normes، راك فاهمني خويا العزيز؟ كاين خويا العزيز دوكا نعطيك exemple برك، بلادنا كاين كرارس الخاص تاع الهند وكذا، ما تخليهمش يدخلوا، قولي شو علاه؟ ما يتطابقوش مع المعايير تاع البلاد هذه اللي تخدم. خويا كيف كيف هنا في القليعه شنابر اللي تحت من 9 ملايين و10 ملايين، اللي تحت 9 وال10 ما يتطابقوش مع الشروط اللي انا ماذا بيا نبيع لك بهم. ونقول لك علاش، parce que انا نقدر نبيع لك ونقدر نجيب لك chambre تاع 9 ملايين وتشريها وانت فرحان، ومن بعد خويا العزيز تعاود تعيط تقول لي خسارة عليك، فاهمني خويا؟ حنا ما نخدموش هذه الخدمة. par contre دوكا كاين اللي يجي يقول لي كاين ناس راهم يبيعوا ب 9 ملايين، خاوتي نتوما تشوفوا فيهم غير كي راهم يبيعوا، ما كنتش تشوفوا الناس واش راهو يصرى لهم و les réclamations اللي يصراو لهم. انا غير كيما شفت واحد المدام شرات صالون ب 35 مليون عماد، ماشي كلخوا لها شغل، هي اللي ماشي من الاخر شغل انت تشري صالون كيما هذاك ب 35 مليون ما نشريهش. en tout cas خاوتنا معليش حنا رانا نسيو نجتهدوا، بصح خويا تحت ال 10 ملايين ما شكيتش. شوف 10 ملايين بالك هذه التالية قاعدين نقدروا نديروها. Sinon خويا العزيز، تحت ال 10 ملايين، انا نقول خويا لازم تروح شوف ولاية البليده، ثم تشري خويا وشنو تشري وتشد في قلبك وتدعي ربي. هذه الحاجة اللي نقدر نقولها لخويا. واللي ما عندوش يتزوج، en tout cas ماناش نقولوا تاع شفاعياني، لا لا، حاشا ولله. كاين اللي تخدم مليح، بصح خويا الناس اللي تخدم مليح انا قصرت معاهم. وكاين حاجة واحدة أخرى. شنابرهم كاع فوق 10 ملايين عماد. معليش نوصيهم واحد الحاجة خاوتي، ما تشروش تصويره. Oui. ما تشروش تصويره. Oui. خاوتي، parce que انا شفت شنابر ب5 ملايين، كي تخزر فيها تقول او هذه l'affaire. نحكي لك حكاية عماد، في الجزائر complet خاوتي بالك كاين واحد 20 magasin يدير les lives، 20 magasin في الجزائر complet خاوتي. تحكي على الجزائر، راك تحكي على بالك 5000 حانوت كاين يبيع meubles، بالك 10000 حانوت، العلم لله. كاين 20 واحد برك يدير live. واش معناتها خويا العزيز؟ عباك في الفيديو ما تقدرش تكوفري défaut، يعني هنا في فيديو ما نقدرش نكوفري un défaut، كلشي يبان، كلشي يبان على مباشر حقه. يعني. بصح خويا في التصويره تقدر تشبح لك Photoshop، عفايس، je sais pas انا، كاين فيها امورات تاع لعب. انا جاوني des clients يقول لي كيما خويا شفت الصباح السيد، اسمح لي عماد قطعتك في الكلام، شفت الصباح واحد السيد داير فيديو عجبني، قال لهم خوتي عمركم ما تشرو اديداس، يعني اديداس خوتي حاشاكم les chaussures، عمرك ولا تشري تصويره خويا، لازم تشري فيديو. كيف كيف chambre خويا، حنا تصاور حبسناهم، كنت تدخل la page ماناش نحطو carrément تصاور، ولينا نحط لكم les vidéos directes. هاي ليك chambre ب 12 مليون و500 انت تديها. صاحبك خويا بيناتنا، شوف لي الخدمة كيفاش دايره. راك حتشري chambre اللي تعيش لك فيها 10 سنين. دوكا خويا بينا ونصليو عليه، تشري تا chambre كيما تقول لي تاع 8 ملايين، هاك شريتها ب 8 ملايين، تشد لك عامين وترميها، ولا شدت لك عامين هذه، لا شدت لك عامين وترميها، و même كي تشريها وتقلبها تلقى روحك شغل، تلقى روحك مقنوط. علاش؟ Parce que شريت chambre شاريها قادر تزيد وقلبك مزير. ايه، تزيد 4 ملايين خويا تدي chambre تشد لك فايت من 10 سنين. شوف ربي يبارك خويا، كي تجي تشوف اللوح الستير عباك وراني نجبد في ال côté. شوف ربي يبارك، ربعة ربعة ربعة. شوف خويا العزيز، هاي كاع طاجيرات معمرة، وعندك penderie تاع تعلاق هنا. صوره هكا باش يفهموا شنو. شوف هنا penderie تاع تعلاق، وشوف ارواح شوف الخدمة عماد ارواح. خاوتي هذه في ال chambre تاع 8 ملايين ما تلقاهاش هذه الخدمه. هذا اللوح هكا لك، عباك واش معناتها خويا؟ اللوح اللي retour وما فيهش المعيز، معناتها خويا العزيز هذا كلش راهو première هنايا. يعني خاوتنا باش تعرفوا برك باللي رانا نعطوكم حاجة شابه من الاخر. هذه فيها 2 مترات و40. شوف لي les tables de nuit و la finition يا جماعة الخير، يا جماعة الخير la finition. لولو قلت لك والله صح رانا حابين نشرو صالون، بصح نوعيات الخشب اللي يخدموا بها خلاتنا ما نقدموش. شحال من واحد تكلخت له تقعد عليه يطيح بيك، وشنابر تاع 5 و10 كارثه. شوفي اختي، احنا باش تعرفي الحاجة الاولى في الصالونات تاعنا. شوف ربي يبارك، انا عندي صالون. الحاجة الاولى خوتي c'est que الصالونات تاعنا فيهم ضمان تاع سنتين على الخدمة تاعو لداخل. يعني خليني من القماش وال éponge، نحكي على الهيكل تاعو الداخلي تاع الخشب، هذاك فيه ضمان تاع سنتين. صح، نعطيك واحد المعلومة عماد. دوكا خاوتي واش راح انا نسيي ندير حاجة باش نقنعكم. دوكا لو كان جيت انا باللي عندي شك في الصالون هذا راني قاعد عليه خويا، لازم ما نديهش لداري، فاهم؟ نروح نشري من جهة واحدة اخرى. والله غير عندي خوه في الدار، خوه هذا اللي مريح فيه، صالون impérial يواسي 15 مليون و500 في la couleur noire. انا خيرته في la couleur noire لانه الصالون انا ما نخليهش لضياف. انا الصالون اللي ما نريحش عليه ما نسميهش صالون. الصالون دايرو ليا ولضياف، كي يجوا مرحبا بهم، ما جاوش راني مريح فيه. هاوليكم شو صالون six places خاوتي، وبشنو ما تحقروهش هذا. على ما خدمناهش سبع بلايص؟ لانه يدي المساحه، يدي المساحه. اللي عنده صالون كبير هذا ننصحوا به. خاوتنا الطوابل لما يديروا 2 ملايين و800، فيهم des tiroirs. حمودي، حمودي قال لك ربي يرزقني بدار ان شاء الله. ان شاء الله. باذن الله قشها من الدخلة للخرجه تكون من عندكم خويا ابو علام وعماد، بلا ما نشري تدخلوا القلب، ربي يوفقكم. الله يعطيك الخير، وديروا حسابكم ناس كاين بزاف جاو يعمروا ديارنا عندهم. كي تعمر دارك خويا العزيز les prix، شوف هي حنا نمدو des prix réels، وكي نقول لك نساعدك نكذب عليك، يعني نحي ونصيب لك تبو رب العالمين حاجة قليله، parce que نخدموا des prix réels. بصح اللي meubler دار complet نساعدوه، نساعدوه par rapport. صح، شوفوا لي هذا الصالون، نعاودوا نذكرهم غير بالاسم تاعو، premium خاوتي ربي يبارك. هذا من احسن صالونات اللي عندنا. عندنا صالون اوبيل عماد ب 15 ونص، من احسن الصالونات في الجزائر صالون اوبيل. يا جماعة لو حاب يشوفوا يتراسل معنا في الفايبر ولا في الصفحه. عندنا le salon coquillage خوتي 8 ملايين و900، وعندنا تاع 9 ملايين و300. L'éponge كاع des 36، des 36 ماشي des 30. نذكرهم بلي غدوه ان شاء الله رانا فاتحين. رانا فاتحين غدوه. يعني خاوتي باش تعرفوا بلي هادو الصالونات راهم متوفرين عندنا، بصح الله غالب للاسف المحل تاعنا هذا واش يقدر يرفد. بصح لو كان يجينا un client ويحب يشوفه، يعني نطلعوه المخزن ويشوف السلعة تاعو عادي خاوتي. Pratiquement خاوتي، واللي راه حاب حاجة في ال hêtre في la couleur بيضاء راهي promotion لهنا تحضر ب 25 مليون بعد ما كانت 27 مليون و900. عندنا خمسة حبات الاخرين خاوتنا، راهي promotion قلعت la chambre. بيها شوف ربي يبارك، وري لي la coiffeuse تاعها عماد. راهي promotion ب 25 مليون. شوف فيها pouf encastré. شوفوا خوتنا الداخل كاع la couleur nature تاع الحطب. اروح شوف، قرب لي عماد هنا، couleur nature تاع الحطب خوتنا. هذا الحطب واش هو النوع تاعو؟ هذا c'est ال multiplié 12 ملم، يعني خاوتنا مخدوم ب qualité غاليه. وما فيها هذا يا خاوتنا la console déplacer ها كيما حبيت، و l'encadrement كلش بال hêtre، يعني كي تشري chambre تاع ما تزيدش تبدلها à vie. ونعطيك مثال، مثلا راهو كي تشري علينا فاتوا عليك 15 سنه، la couleur بيضا كرهتها، تعيط لنا نصبوها لك باش نصبوها لك كحلة عادي، برك ما نقدروش نعاودوا نرجعوها marron puisque la laque. عندي الاخت قلت لك عاود ذكرني بالاسعار تاع الصالونات اللي كنا نهضروا عليهم. عندنا le salon هذا يواسي 15 ونص، هذاك ثاني 15 ونص. عندنا خاوتي من 8 ملايين و900 وطلع، من 8 مليون 900 وطلع. وشنو خاوتنا، toujours ندير لكم غير افضل يعني qualité الشابة في ال marché، من 8 ملايين و900 7 بلايص وطلع. دوكا مثلا واحد ما عندوش روح حاب يدير صالون، ينقص 2 places، يدير 5 بلايص خاوتي، يدير 6 بلايص، تنقص عليها مليون مع يولي 7 ملايين وشويه. 7 ملايين وشويه. بارك الله فيك. يعني خاوتنا انتم في الصالون تواصلوا معنا وحنا ندبروا راسنا، انتم عيطوا لنا برك حنا نتواصلوا، ورانا نوجدوا لكم في حاجة جديده، ربي يبارك. اروح تشوف خويا خاوتنا chambre بينوفا خلاصت هذه خاوتي، باش تكونوا على بال، هذه غير متوفرة باش تكونوا على بال. وحده اخرى موديل جديد ماشي هذه، parce que هذه تاع خونا محمد شاوي وراهي قريب توجد، بصح في الموديل الجديد ماشي هذه، بزاف ناس سقساونا عليها. وفي le hêtre عندنا هذيك دير 20 مليون و400، 4 portes، 2 مترات و70. و 3 portes تاعها normalement؟ 18 مليون و900، 18 و900 في ال trois portes hêtre خاوتي، بالنقل والتركيب والكرسي والسرير بكلش. وهذه 2 مترات و70 دير 20 مليون 400، بقاو لنا حبات الاخرين. وهاي la coiffeuse تاعها، هذه la couleur تاعها واسمها فانغي. même خاوتي المراية هذه ومخدومه بال hêtre، يعني مخدومة complètement en bois hêtre، ماشي زعما نديروا لكم شوية MDF شوية hêtre. عندك ال black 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 في الربعه بيبان دير 15 مليون و800 بال LED، coiffeuse تاعها top. وعندنا في trois portes تاعها خاوتي دير 14 مليون و200 بالنقل وكلش. في اللون البني normalement. فيها. وعندنا la chambre بلانكا ب 17 مليون كيما راكم تشوفوا فيها. صح، دوكا في التعليقات قولوا لي وحابين نوروا لكم شوية les salons ولا les tables salle à manger، tables de cuisine، قولوا لي. وحنا شحال كاين من واحد معنا خاوتي؟ 250 واحد. خاوتي اسمحوا لي، فضلا وليس امرا، partagez الفيديو هذا باش يوصل للجماعة كاع اللي راهي حاضره معنا، باش نبعثوكم كاع تروحوا تابونيو في اليوتيوب. خاوتي مانيش حاب انا انتم تضيعوا الفرصه، عطينا لكم وقت 7 جونفي باش نوصلوا 100,000 مشترك، ما بقاش، بقى غير 10,000 واحد يدخل يابوني، c'est bon، le 7 جونفي نديروا لكم حفلة باذن الله. واش راهم يقولوا؟ salon، table salle à manger. bon، عندي الاخ سليم خلفي قال لك خويا صالون clic clac، donc نطلعوا les salons voilà. clic clac، clic clac، والله يا اخي عاد نخدموه sur commande. تواصل عندي clic clac خويا العزيز، هذاك اللي تفتح ومن بعد يولي شغل fauteuil، هو fauteuil. وعندي قال لك la chambre بينوفا normalement راني داير عليها la commande ومازال ما عيطوليش. راك في ال programme خويا، هاد الايامات طحت مع l'inventaire 1er janvier وكذا، parce que علاش الحب هذيك الحبة normalement نحيوها من الحانوت، خلاصت. وشنو خويا العزيز، حاب غدوه عيطنا في التليفون. ام عبد الباسط قلت لك صالونات يعني نطلعوا. وخويا هذا مول chambre بينوفا، تقدر خويا عيط لنا غدوه ان شاء الله، معليش زيد اكد معنا parce que خاوتي اتصلوا بيا بزاف ناس قالوا لي est-ce que غدوه ان شاء الله راك فاتح. خاوتي غدوه ان شاء الله رانا فاتحين باذن الله من الساعة 10 خاوتي حتى ل7 تاع العشيه، يعني même si اذا كاين واحد اللي يلحق شوية retard يعيط لي، خاطر كاين des fois يعيطوا لي يقول لي بالك نطول نص ساعة ولا ماشي مشكل خاوتي، عيطونا في التليفون ونستناو. صح، les armoires، les chambres individuelles دوك نوروهم لكم. نبداو لكم ب les salons. هذا الصالون خاوتي يتحط في كل بلاصه، هذا يتحط في صالون، في open space، في وسط الدار. هذا وين تحطو يجي ومع من تحطو يجي، simple، tellement simple، وين تحطو يجي. وفي les côtés تاعو فيه des poches. هذا style moderne خاوتنا، moderne، و normalement راح نديرو له promotion، كان ب 11 مليون و700، راهو ب 11 مليون، 7 بلايص خاوتي. carcasse تاعو bois rouge، éponge D36، قماش تاعو anti-tache في la couleur gris، شابه بزاف، يجي كيما راه بيبليجيت. روزالين قلت لك ان شاء الله نوصلوا للمليون. في الفيسبوك؟ لا، في اليوتيوب. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. ايه، المليون نديروا الحفله. مليون قادر نعطيكم فيات 500. الفايته. مليون قادر نجيب لكم فايته والسلام عليكم. خاوتي le salon جينين من افضل. شوف، قريت واحد ال commentaire قالوا الانسان هذا عطاكم chambre باطل وربح معاكم مليار. كيف مليار؟ يعني شغل العائدات تاع الغرفة اللي درناها احنا مجانية هذيك، قالوا السيد ربح معاكم مليار. شوف عماد، خاوتنا اليوم رانا الخميس، غدوه الجمعه، صح راني خدام انا في الحانوت، انا كذا، ما كان حتى انسان يحلف فيا وما كان حتى واحد داير لي السيف لهنا. ولو كان زعما انسان صح يدي دراهم ما راحش نذكروا لكم كاع هاد الهضره. خاوتي، قسما بايات الله، والله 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 ثلاث، غير في الفيديو هذاك 1000 فرانك ما ربحتها منه. غير حنا خويا العزيز، حنا الفايدة تاعنا وين تكون؟ كي الناس تجي تشري لينا وبس وبرك. كاين اتصالات من ذاك يعني. هذو ناس، تبعني عماد، هذو ناس قلبهم مريض، هذو ناس حسادين، هذو ناس ما يحبوش الخير. الخاوي، قولي شو علاه؟ problème دوك ماهوش فيا انا، انا كي قال مديت chambre، راك فاهم؟ problème تاعك حاسد السيد اللي ربح ال chambre. بارك الله فيك. مقبل المراة commenté، قالت لهم هذا وليد خالي وصح ربح، وتحتها واش يقولها؟ ايه ولا غير يكذبوا، ها ها ها، اتقي الله. هذا احسن ما ت répondيش عليه. كاين احنا par exemple المسابقة اللي درناها. وكان جيت ندي مليار خويا، صدقني شحال شحال. كل يوم نديروا لكم شحال chambre يا خويا. والله غير بالعشرة شنابر نولي كي مستر بيت خابيست خاوتي، نجيب الناس منا ومنا بالعشرة شنابر في النهار. كاين واحد الانسانة عيطت لي اليوم، قالت لي خويا ال chambre تاع 100000 هذيك. حنا درنا مسابقه، واش فيها؟ انه نلحقوا 100000، الاول اللي يجينا للمحل يجيب معاه 100000. لا، ماشي الاول يجي المحل. شكون؟ ديروا فائز معنا. ديروا فائز. في les commentaires كيما درنا الخطرة اللي فاتت. بارك الله فيك. خاطر الاول اللي جينا المحل، من بعد عارف واش يصرى؟ يجوا لينا الدوله، نروحوا كاع كيما رانا للتحقيق. معليش، c'est pas. قادر يديروا لنا قضية تاع عيطت لي وحده، قلت لها يا ودي ها واش قالت لها، الشرط الاساسي تاعنا نلحقوا 100000. c'est normal، انا شو بعد خلاص. قبل ما تكون في l'appel انا كنت نسمع، قالت لها هذو يكذبوا، وماشي واحد ماشي زوج. اي oui. l'appel الاولى غير يعيط لك يقول لي خويا كاينه منها ولا كنت كذبوا، فاهم؟ يعني باش تجي تشوف باللي كاين ناس صح des clandestins، بالك راهم يديروا مسابقات هكا ويتمسخروا بالناس، فاهم؟ لا لا، احنا خاوتي باش تعرفوا باللي احنا الحمد لله رانا خدامين، يعني تقاسمنا معاكم جزء من الفايدة تاعنا، عطينا لكم chambre باطل normal، وهذه رانا promis ناها en 2017 ولا 18. يعني هذه وعد كان هذا وعد مديور راه عنده قبل. 4 سنين خاوتي. ومن بعد كي درت المسابقه، اعلنت عليها بلي حنا chambre، ال compte طلع. دوكا ال compte كي خلاص قريب يوصل، ها خلاص قلنا ن profiter l'occasion، خاوتي فرحوني، يطلعوا لي ال compte، انا نعاونهم. وهذا كاع علاش؟ باش ندو الدرع الفضي. sinon والله يا خاوتي ما كان زعما اليوتيوب اصلا حنا نحطوا فيه غير des shorts، يعني باش يكون زعما خوكم هذا المتواضع، يعني اذا كما يقول لك لله هكذايا يحصل على درع تاع يوتيوب، يعني دار حاجة بلي وصل كان عنده درع في يعني يوتيوب. كان عندنا تاثير يعني. هذا ما كان، بلي حنا جزنا، كانت كاينه une existence صرات ولا هي درع في Meubles For You was here. ايه، بنادم كي يكبر قادر يوريها لولادو، قال انا ها ولادي كان عندي درع تاع، وان شاء الله للمليون، علاش لا لا، كما قالت لك الاخت. المهم le salon جينين خاوتي هذا 15 مليون و500 بعد ما كان 15 مليون و700، يعني كاين 200 الف décalage. وشنو parmi les meilleurs salons عندي، اللي ما يحبش حاجة chargée وكذا، هاوليك simple، totalement simple خاوتنا. وعندك هذا le salon L، صالون ريتشي، نخدموه لكم حسب المقاسات اللي تحبوها. هذا فيه 2 مترات و90 على زوج شوف. و90. عندي commentaire تاع الاخ هذا، نقراوه ونخلوك تكمل. قال لك واش رايك في الناس اللي يقول لك par exemple تشري chambre نعطيك صالون باطل؟ لا اخويا العزيز، اخويا دوكا انسان كيما يقول لك يدير الهبال بجيه والعقل بجيه. احسب خويا العزيز، 2018، 2019، 2020، 2021، 2022، 2023، رانا 2024، عندي 7 سنين من اللي promis تهم ب chambre. سنة قدرني ربي طيت لهم chambre. 7 سنين، كيف انت تقول لي نشري عليك chambre نعطيك salon؟ est-ce que c'est logique خويا؟ 7 سنين وانا ن promis الناس باش قدرت نعطي لهم chambre. كيف انت خويا يجي انسان يقول لك تشري عليا chambre نعطيك صالون؟ اين كما يقول لك هنا، وين راهي la logique؟ هذا واش معناتها؟ هذا الانسان واش راهو يدير؟ راك تروح تعطي له 10 ملايين يعطيك 20 مليون. est-ce que انت normal راك راح تبيع للسيد 10 ملايين ب 20 مليون خويا؟ لا لا خويا، كل حاجة في بلاصتها. دوكا اذا par exemple دار لكم على انسان واحد يقول لكم واحد زعما يربح يشري chambre نعطي صالون واحد، نقدر نامنه، هذا انسان حاب يدير كيما انا، وصل un objectif حاب يبت صالون. بصح يقول لك اللي يجي يشري chambre نعطي صالون، هذا انسان كذاب، اذا ماشي كذاب escroc من الاخر. خاوتنا le salon ريتشي 9 ملايين و800، شوف ربي يبارك، 92 على 92 حسب المقاس اللي عندك في الدار. la couleur خاوتي، الالوان اكحل، احمر، اخضر، ازرق، bleu، vert، نمرودي، كيما حبيتو كاين، واللي حبيتوه كاين. بيض نخدموه لك بيض sans problème. خوتنا، فضلا وليس امرا partagيونا الفيديو هذا. بقى لنا le salon هذا، normalement هذا normalement مبيوع. كاين الناس اللي التحقوا بنا برك، قال لك كيفاش نشاركوا في المسابقه؟ تدخل على قناتنا في يوتيوب خويا العزيز، تكتب Meubles For You ت abonner. abonnez خوتي، خلاص رانا 90000، بقاونا 10000 من le sept، ما بقالناش بزاف. قادر نعطولكم يومين 3 ايام زيادة خوكم، غير ما تكسروش راسكم. نوصلوا 100 K نديروا سحب، ندير لكم فيديو كيما درت الخطرة اللي فاتت. السلام عليكم خوتي، هذا الفيديو تاع الغرفة تاع 100 K، وكتبوا اسمكم ولقبكم من لهنا. الخميس اللي موراها نديروا compte واسمو tirage au sort، يخرج واحد يربح ب l'application خوتي. كيما جا الصباح اللي ربح خونا يونس، نوجه له التحيه، قال لي خويا كيفاش درت باش؟ قلت له ميكرو. قال لي تما ما تقدرش تربح؟ قلت له كي نحب انا كي نحب نربح واحد ما نقدرش، ماشي انا اللي نخير، الميكرو هو اللي يخير. خاوتي، عندنا خاوتنا l'argenterie هذه marron في ال bois hêtre راهي 7 ملايين خاوتنا، promotion. عندك le salon بابلي هذا normalement مبيوع، بصح خاوتنا اللي يحبوها كان نخدموه له ب 11 مليون، 5 places. وعندنا le salon هذا خاوتنا رولكس يدير 11 مليون و700، رانا دايرين له promotion ب 11 مليون، يعني خاوتنا رانا منقصين شوية في les prix. هذا le salon يجي démontable، الناس اللي تحب حاجة démontable هذا يديمونطاك، فاهم؟ carcasse كاع لوح خاوتي، la garantie حاضره. وهنا la fibre silicone يا خاوتنا، ولا l'éponge تاعو اللي تحتها خاوتنا D36، يعني la couverture تاعو D36 وتحتها كاع D30 باش تكون على بال. خاوتنا هاد les salons رانا en promotion، وشنو رانا داخلين بجديد باذن الله، ما بقاوش شي كما يقولوا. عندنا les bahuts، l'argenterie هادوما في l'antiquité 20 مليون خاوتنا، 10 ملايين 10 ملايين. وشنو خاوتنا هاك راح تدي؟ كي تاع الجنة خويا. ها هذا تاع تدخل به الجنة من الاخر، هذا تعطيه ليمك تدعي لك صباح وعشيه، صباح وعشيه، صباح وعشيه، واللي عنده ماشي خساره. وخاوتنا عندنا table basse هذه، نقدر نقول لك parmi les meilleures tables basses في الجزائر. قولي شو علاه؟ دوك يجي يقول لي خويا شفت انا ما خير خويا في الجزائر، على حساب ال prix حنا نخدموا مع الزواوله. هذه دارت 2 ملايين و600، ماشي 4 ملايين وماشي 5 ملايين، خاطش كاين خير منها تاع 5 ملايين. شوف خويا 100% bois hêtre، شوف شوف. مبنينا كيما نقول. شوف لي la finition عماد، شوف لي. مبنينا ديار ب des salons ما شاء الله، وكانت هذه الطاولات اللي كانت حاضره في كل صالون مبنينا خويا ابراهيم. باش عماد، نقول لك حاجة خويا، غير كيما السيد جا قال لي خويا هاي عندي table basse تاع bois rouge، شحال دير عماد؟ 1800، تشبه لهذه 1800 في ال bois rouge. انا زعما حنشري، انا نزيد 600 الف وندي هذه، بالتالي ندي هذه وما نديش تاع ال bois rouge، خاطش ال bois rouge خاوتي قد ما يقدام قد ما يولي ماشي شباب، le bois hêtre قد ما يقدام قد ما يولي شباب. هذا هو رديف، وهذا c'est un bois dur، هذه تطلع فوق هذوك ما يصرى لها والو. شوف عندي الاخت ايلين روزانين قالت لك خويا قول له المسابقة تاع طابلات هكذا، ديروا لنا مسابقة تاع ثلاثة ولا اربعة طابلات، يعني table basse. اي table basse. يعني يديروهم لنا مسابقات خير خير من تبدو chambre. معليش، عندها الحق، معليش. يزيدوا الفائزين معانا. شوف حنا في حقيقة الامر هذه الخطرة قلت لكم راني معول ندير لكم تحديات باذن الله، راح غير نشوفوا objectif يوصل طب ندير لكم objectif جديد باذن الله. راح تكون ان شاء الله هذه الفكرة اللي درتيها باذن الله راح تكون ونديروها باذن الله. عندنا خاوتنا les armoires في ال bois hêtre، شوفوا خاوتي hêtre متر و50، متر و40، وهذه bois rouge متر و50. هذه تاع متر و50 الكبيرة دير 4 ملايين و500، وهذه الصغيرة دير 7 ملايين و500. هذه hêtre، هذيك bois rouge، ما تغلطوش يا جماعه. كي نقول لكم هذيك جبناها بالعاني، هي شابه وزدنا جبناها بالعاني، باش كي نقول لك هذه دير 7.5 ما تقوليش غاليه، هاي كبيرة عليها دير 4.5، باش تكونوا على بال خاوتي برك. هذه hêtre، شوف ربي يبارك، وهذيك bois rouge. وباش نتفاهموا هذه 7.5 رانا دايرين لها un prix 60، انا دايرين لها un prix vrai raisonnable. شوفوا خاوتي الالوان تاع les salons يا خاوتي، واش حنقول لكم، كاينه مزرعة تاع الوان لهنا، شوف ربي يبارك، كل لون يقول خوه بعد. يعني خاوتنا les salons كونكم متهنيين. عندك un tiroir لتحت، وعندك هاد الارموار فيها واحد الخاصية انك تقدر تدي ارموار مع table de nuit بيها، بالسرير تاعها، بال sommier، بال transport، بال montage، تحلك 10 ملايين و800، 10 مليون 800، واصله وراكبه باب الدار. تحب تزيد un lit deuxième يدير 2 ملايين و200، تحب دير deux tables de nuit دير 900 الف، تحب تدي بيرو خاوتي يدير 3 ملايين و400. شوفوا ربي يبارك. وعندنا فيها اللونين الابيض و la couleur du bois يلقى يعني ال marron، هاي ليكم. وعندنا خاوتي كاين اللي ما يحبش هذوما، اللي عنده زوج دراري وحب يدير ارموار وحده، عندنا تاع زوج مترات درت 9 ملايين و800. خاوتي هذه صدقوني انا لقيتها بعيني في حانوت باكثر من 10 ملايين و800، يعني رانا ناقصين مليون على الحوانت الاخرين. شوف واش راك تشوف منا، تشوف منا. شوف هذا اللي عنده زوج دراري حتى ثلاثة دراري ترفد لكم largement les tiroirs. المهم واش كاين هكا؟ كاين من الجهة اليمين هيك 9 ملايين و800، واحسب خويا العزيز les lits تاعها اللي يجوا معاها direct يديروا 22، table de nuit يدير 900، والبيرو هاوليك. وشوف خوتي راك تشوف هذا ال sculptage هنا وال pied تحته، راك تلقى نفس ال design في البونك، في ال table de nuit، في كلش نفس ال design. هاي ليك باش تعرفوا هذا يجي kit complet، واللي يسحق مرحبا به يعيط لنا، ما كاش مشكل. عندنا خوتنا هذه 7 ملايين و700، هذه في المتر و20. وعندنا هذا un mètre 80 يدير 9 ملايين و600، un mètre 60، un mètre 60 هذا. un mètre 60. un mètre 60 9 ملايين و600 في ال hêtre خاوتي. وعندنا ال meuble TV تاعهم في ال un 80 وال un mètre 50. ال un mètre 80 دير 4 ملايين و800، وال un mètre 50 دير 4 ملايين و300. واللي يديهم نقصوا له، باينة اللي يدي هذه نقصوا له. sinon هاد les meubles هذوما خاوتي. روح شوف table basse تاعو دير 28، ال table TV دير 28، البايو تاعهم يدير 34. عندنا فيهم كاع les modèles وكاع الالوان خاوتي. ها روح شوف، نوري لكم دوكا table salle à manger خاوتنا. خاوتي les salons اللي يسحق، ما تشوفش واش كاين في الحانوت خويا. les salons خويا تواصل معنا في الصفحه، عندنا اكثر من 30 موديل تاع صالون ورانا قريب نجيبوهم بالحاره، كشغل كل وقت ووقته، والحانوت صغير ما يرفدلناش بزاف صوالح. خوتي، الناس اللي ماهيش فاهمه كيفاش تشترك في المسابقة شحال كاين من تاعنا، واحد معنا؟ رانا تقريبا 300 واحد. خاوتي، فضلا وليس امرا، بارطاجيو لنا خاوتنا، ربي يحفظكم، خليها توصل، خلي الفيديو يوصل، parce que باش قد ما تبارطاجيو اكثر قد ما الفيديو تاعنا يوصل اكثر، وقد ما الناس تجي قد ما يابونيو. شوف، عندي نربح. واحد الحاجة حبيت نوضحها للناس. كاين بزاف اللي يسقسيني علاش كنتو ديروا في المسابقات هذو. حبيت نفهمهم باللي حنا الخدمة اللي نعطوها للفيسبوك يخدمها لنا، حنا نتقاسموها مع خاوتنا، يعني هذاك ال partage اللي بارطاجيوه لنا فيسبوك. pour l'instant تقدر تقول باللي رانا نديروها على جال الدرع تاع يوتيوب، هذاك الدرع انا راني حاب نجيبه من الاخر. وخاوتي، à chaque fois تشوفوا باللي حنا رانا نعاونوا في خاوتنا ولا نديروا مسابقات، حنا لو كان ما نعطوكمش ليكم، يعني ما يصراش تفاعل، دير حسابك بلي نروحوا نخلصوا فيسبوك. alors نخلصوكم انتوما خلينا نخلصوا فيسبوك. شوف ليها الطابله اللي جات معنا اليوم، شوف. هذه شحال عندنا ما دخلتش عندنا ولا؟ اه، هذه عندها قول عام ونص. من رمضان تاع العام اللي فات. عام، عام. بصح خاوتي، باش نتفاهموا، هذه l'original، هذه ماشي ال copie. هذه فيها ال copie، فيها l'original. ال copie تاعها دير عاود لي خويا بوعلام. قلت لكم هذه فيها l'original وفيها ال copie. ال copie تاعها دير 13 مليون و800، حاشاكم وحاشا قدركم، زبل direct، وراهي في les magasins كبار. وهذه l'original خاوتي دير 14 مليون 800. شوف الزجاج. الزجاجة تاعها شحال هذاك فيها وين تفيق لها، دوك نقول لكم هنا. شوف، تفيق لها من هاد l'insigne هذا خاوتي، يجي sculpté à main ماشي بال défonceuse. تفيق لها هنا في ال tissu، شوف ال tissu تاعها يجي خياطة وملبس، هذا ماشي يجي محطوط هكا. كي كل سنة تاع طوموبيل. اي، وتفيق لها من المراية خاوتي. شوف شو هذه الزجاجة هذه، هذا c'est un verre trempé، هذا اذا تكسر هذه bon. وشحال خشين اولتها بال شحال فيها؟ 14؟ 14، الاخرى تجي فيها 4، تضربوا بيدك هكا يتكسر. هذا فيه 14، وهذا verre trempé، يعني هذا اذا تكسر يولي كي ال pare-brise يتفتت. وشوف لي la décoration تاعو خاوتي، هذه تواسي. والداخل خويا بوعلام؟ هذا خاوتي يسموها اكواريوم، هذه ترفدها تحط فيها لداخل الورد، تحط فيها واش حبيت لداخل. خاوتي، نتوما تشبحوا داركم كيما حبيتوا. كاين اللي يدير gravé، واحد ال gravé spécial هكايا. les pierres هذوك. كل واحد واش يدير. حنا المهم هذه الطابله انت الداخل تحط الصوالح اللي حبيتهم. اخت سام نونو قالت لك هذه شريتها العام اللي فات، والله غير مليحه. ça fait normalement plaisir. شافي عليك الاخت. وشراتها رخيصه، خاطش هذه دوكا غلات بزاف على العام اللي فات. اخر وحده شراتها هي normalement. اي، هذه غلات بزاف، زادت 2 ملايين على العام اللي فات خاوتي، باش تكون على بال. ال hêtre زاد وشنو مخدومة شغل خاوتي، شوف شوف. تحسنت. شوف على البليس عماد، شوف. même انا ماركيت. شو الكرسي، شوف l'arrière، شوف. كاين المسمار voilà. شو الله يبارك، شوف تحسنت بزاف، تحسنت ما شاء الله. même الفصاله تاع القماش، الله يبارك. وعندنا هذيك الغالية كاع اللي عندنا ب 14 و800، وهذه رخيصة كاع اللي عندنا ب 7 ملايين و800. احنا دوكا ولات 8 ملايين، بصح اللي يجي نحسبوها له 7 ملايين و800. احسن وارخص طابله. هذا كاع hêtre خاوتي، هذا ماشي bois rouge. وانا شخصيا عندي خوتها في داري، في داري انا عندي هاد الطابله خاوتي، صدقوني شابه، ما تديش بلاصه، مساعدتني وما تكسرت، ما صرا لها والو، ما شاء الله. وعندنا كاين اللي حب capitonnée ورخيصه، عندنا هذه ب 9 ملايين و300، فيها متر و60 على 90. شوف فيها الظهر تاعها capitonné ومربوطه خاوتي، يعني الكرسي هو الصح في الطابله. شوف شوف الظهر تاعها، ربي يبارك، خدمة ما شاء الله. شوف الزجاج اللي فيها. عندي الاخت فيها verre transparent، ما شاء الله، ستكراسه. عندي الاخت دليله ماحي قالت لك خويا درنا des packs chambre plus salon من فضلك. اختي، عندنا احنا باش يا خاوتي باش نفهموا واش معنى كلمة pack. وش نقول لكم خاوتي يا ناس، حنا ماناش كيما التجار الاخرين، حنا نخدموا معكم بالحقيقه. حنا ما دوكا ذاك ال pack ساهل بزاف اختي، نجيب chambre salon نلصقهم، نجيب حاجة رخيصه، حاجة برباخو، لصق ودور. اختي، حنا ما نخدموش هكاك. حيله تسويقية هذه. هذه حيله تسويقية اختي، وهذه ما تصلحش وسلعه ناقصه finition. يعني لو كان ما نقولكش سلعه ما تصلحش كاع، بصح ماشي ما حش ديري l'affaire. صح، نسقسيك. تبان لك بلي حدير l'affaire، شوفهم 20 مليون. يعني الانسان لو كان يشريهم هكا séparés وحدهم تسقى من الوقل؟ ماشي question تاع تسقى من الوقل، يدي qualité خير عماد. دوكا كي دوكا يا ناس ديروا حسابكم، انا دوكا عندي chambre شابه تنباع لي، انا ما نروحش نديرها في ال pack، parce que الا درتها في ال pack معناتها حاب نليكيديها. جماعة كي تكون عندهم سلعه خرده مع صالون خرده يحبوا يليكيديوهم، يدير هذه في هذه، كي يبيعها بدراهمها راه رابح. يا ناس ما تنجروش مور الخدع التسويقية هذه الجايحه. يا ناس اشروا طابله، اشري صالون وحدك مدام. وال chambre وحدك على نحتم عليك انا pack. شوف، انا احسب واش فهمت. وكل واحد كي يشوفها، دوكا كاين اللي يشوفها. احنا نتخير هي ثلاثة صوالح زي ما حنا ندير هكاك trois. نقصوا لك. وما نقصوا لها. c'est normal. كلمة pack هي بالنسبة لي لا، انها أختي، تخفيض. انا كنت نقول لهم بلي اللي يشري chambre وصالون كيف كيف نقصوا له، ماشي كيما اللي يشري كل حاجة séparée. الاخت صامنون قلت لك شريت عليك صالون ريتشي وزوج شنابر وهذيك الطابله. الله يبارك. اختي، كل شيء مبروك. بالبركة عليك، وكش ما يخصك ولا المحل محلك و ça fait plaisir تلقى ناس تشكر فيك على شريت عليك المباشر. ومازال تتبع فيك. ça fait plaisir، ربي يحفظك اختي ومرحبا بك في اي وقت. عندنا table de cuisine دخلت جديدة خاوتي، هذه تزيريه تحسبها importation. شوف، 100% bois hêtre. كي تجي تقول لي دوكا واش من 100%؟ خويا، 100% bois hêtre، حتى les rotures الدخلانيين وماشي MDF en bois hêtre، راهي 100%. même الخدمة هنا شوف مخدومة بالمشطه style importation، بست كراسات دير 6 ملايين و800 وتستاهل حقها واكثر. عندنا في هاد la couleur وعندنا في la couleur هذه ال marron، هذه دير 6 ملايين و500. علاش؟ الكرسي تاعها شوية رخيص. هاوليك شوف تاع كوزينه ما شاء الله 100% bois hêtre. شوفوا خوتي. نقول شوية table les tables basses، اروح تفضل. les tables basses خوتي عندنا اشكال وانواع من 2 ملايين و400، والغاليه قاعد دير 2 ملايين و600. هاي les lits خاوتنا، les lits capitonnés هذوك عندنا منهم 1 متر 80 على 2 متر، كيما حبيت، la dimension اللي حبيت عيط، الموديل اللي حبيت نخدموا لك كلش. تاع ال une place تاع ال hêtre عندنا ليش. شوفوا les meubles chaussures عندنا اشكال وانواع، شوف كاع يبداو من 2 ملايين و700، الغالي فيهم يدير 2 ملايين و900، يعني تقريبا prix واحد. وشوف هذه الجديدة اللي دخلت، شوف لي هذه الجديدة شحال شابه، ربي يبارك. شوف فيها tiroir. هي فيها même حتى trois portes تاعها خويا. شوف شوف ما شاء الله هذه trois جديدة portes تاعها دخلت. تقدر ديرها بايو. ونزيدو نورو لهم وحده خاوتنا، les tête-à-tête. tête-à-tête خاوتنا هاي ليكم، عندنا تاع ال hêtre يديروا 3 مليون 400. دوكا كاين اللي يجي يقول لي غاليين، خاوتي هادو كاع hêtre. les bureaux عندنا ب 3 مليون 400، 3 مليون 500، كاع في ال hêtre. كلمة بنتنا خويا عماد. واش قال لك؟ انا اخ ماشي اخت. يا خويا مرحبا بك. وعندنا هذه اللي كانت غايبة ورجعت خاوتنا، دارت 4 مليون 300، ولكن خاوتي للاناقه عنوان. هذه كي ديرها في دارك العزيز الغالي اناقه. شوف ربي يبارك، شوف ربي يبارك، شوف ربي يبارك. 3 مليون 300 encore غالطين في ال prix، 4 مليون 300. معليش رانا شفناها نكوريجيوها en direct. واساس 4 ملايين و300، واللي حب يجي يديها نساعدوه bien sûr خاوتنا. صح، concernant نكملوا لهم les tables، وري les tables اكثر مبيعنا عندنا رواح الطابله خاوتي. الأخت ايلول. شوف les demi ovales هذه يا خاوتنا. قلت لك والله كنت نتبع فيكم من قبل، ما ديروا المبلغ تاع الربح يبرد قلبي كي نشوف ال meuble زين وجديد، au moins واحد كيعاود يجري يعاود والله يعود غير على بالو بجديد والخير. مرحبا وسهلا اختي، مرحبا بك. شوفوا لي la couleur الجديدة اللي دخلت في الكرسي هذا، تحفه، ربي يبارك، تحفة تحفه. anti-tache تاع صالون خادمين به كرسي. شوف لي الكرسي كيف داير وشحال كاين les hêtres. شوف لي خدمه، شوف لي la brillance، 290 على 80. هذه خاوتي قل من 11 مليون و800 ما تدوهاش في magasin واحد اخر. حنا عندنا 10 ملايين و300 خاوتي، 10 مليون 300. وعندي حتى هذه ب 9 ملايين promotion. شيء يقولوا الغايب يعلم الحاضر. هذه كانت تدير 10 ونص، 9 ملايين بقات الحبة التالية هذه. وعندنا هذه خاوتي ب 9 ملايين و300 كيما الاولى اللي وريناها لكم، برك فيها زجاجة كحلة هنا في الوسط هكا باش تكونوا على بال. خاوتنا les meubles chaussures، روح شوية ما روح meubles chaussures تاع ال une porte اللي سامحني برك. هذو للناس العزابي واللي ساكنين في les appartements. ال une porte عندنا في البيضة دارت normalement 19 19. عندنا chiffonnière وتقدر تحسبها meuble chaussures، ديرها واش حبيت. وسات 29، 2 ملايين و900. toujours l'article اللي عندي غير في ال hêtre، في ال bois rouge خاوتي تلقاوها رخيصة على هكا، بصح bois rouge هذه hêtre. اروح تشوف عماد، شوف نورو لهم هذو التوالا وندوروا شوية les chambres à coucher، وربي يحفظهم خاوتي ومرحبا بهم في اي وقت. عندنا هاد les meubles chaussures في ال bois hêtre toujours، فيهم deux couleurs، beige و marron. شوف déjà حنا رانا نستعملها، شوف. نستعملوها شغل تاعنا صايفي. دارت 2 ملايين و900. حتى المرايات تاعهم بال hêtre خاوتي. كاين واحد التفاصيل هنايا بالك ما مش يبانوا لكم، التفاصيل هذو يلعبوا دور كبير في la couleur beige. صح، les chambres à coucher عندنا اكثر من 30 موديل على بالكم بها، وعندنا بزاف les modèles ما مش حاضرين. نعطيكم غير بعض les modèles. Excellence ب 17 مليون بالنقل والتركيب وكلش، اللي حاب يجي هو يديها 15 ونص فارغه. شوفي la coiffeuse تاعها، البونك تاعها كي يتركب وكذا، حاجة top. table de nuit بالوذنين تجي كامل مع البونك. عندنا la chambre Hollywood اللي دارت ال buzz، هاي ليكم 13 و 600، اللي حاب يجي يديها خاوتي نحسبوها له 11 مليون 800. هذه دارت buzz، دارت buzz. الله يبارك، حاليا راهي من انجح الغرف اللي عندنا خويا بوعلام. quatre portes، prix تاعها شباب، وحنا ثاني ما كبرناش حتى كرشنا. التعديل اللي زدناه له في شوف السرير البونك في زادها ال douche. ما شاء الله. عماد صدقني، ياك بينا نصليو عليه. الصلاة والسلام. صدقوني يا خاوتي اللي راهم يشوفوا، نقدر نديرها ب 14 800 ونبيعها، واش اخباركم؟ ولكن خاوتي حنا نخدموا ب des prix تاع العام، حنا ما نكبروش كرشنا باش نطيحوا، ماذا بينا toujours نبقاو في tendance. حنا خاوتكم زواوله، غير بالشيء القليل رانا نكومباتيو في les grandes marques في الجزائر تاع les meubles، حنا غير بحانوت صغير وغير بدعاوي الخير. تنساش نوجهوا تحية لاخونا محمد اللي راهو يشقى باش يخرجها ب la finition. Oui، عندنا la chambre ارماني، شوف ال quatre portes خلاصت، رانا كنا حنديمونطيوها خاوتي، راح توجد على سمانه. اللي حاب يكوموندي عندنا 10 حبات الاخرين ب 14 و800، quatre portes ما كنتش تشوفوا فيها، وري لهم غير la coiffeuse à peu près باكي. واحد الحاجة برك، شوفوا خاوتي الناس اللي تضرب على les côtés، باش تشوفوا بلي انا chambre انا حاطين فوقها سرير وما فيهاش même pas les côtés تاعها خاوتي. ها وما يصرى لها والو. ما خاوتي. صار لها والو خاوتي، باش الناس اللي تشوف اللي يجي يبدا يخبط لك في ال côté وكاع يقول لك chambre صحيحه. هاي شوفي chambre خاوتي. بلا les côtés راهي صحيحة. بلا les côtés وفوقها السرير تاعها خاوتي، وراهي واقفة لاباس عليها. normal عليها خاوتي. فيها ثلاث بيبان ب 13 و800 وفيها اربع بيبان ب 14 و800. عندنا ال soleil ب 15 ونص، وري لهم à peu près les tables de nuit باش يعرفوها يتفكروها. من احسن الغرف اللي عندي كاينه هي وكاين la chambre اودي، وري لهم la chambre اودي عماد، شو ربي يبارك خاوتي، ب 4 15 و400 واصله وراكبه. اللي يحب يجي يديها نحسبوها له 13 800. البونك تاعها بزاف شباب كي تكومبليتا بالسرير، الصندوق هذاك الصغير يجوا فيهم les petits dossiers، coffre عند الرجلين. عندك la chambre برادا خاوتنا، بقاونا normalement سبع حبات الاخرين ب 17 مليون بالنقل والتركيب وكلش. وعندنا ال في كيف كيف بالنقل والتركيب وكلش. وعندنا الكلاسي خاوتي ثاني راهي promotion ب 14 مليون بعد ما كانت 14 و900. بقاونا normalement زوج حبات الاخرين بال petit dossier، coffre ثاني، فيها coiffeuse تاعها شابه، les tables de nuit بلا ليكو. وعندك هنا خاوتي بالتغلاف ما شاء الله، شوف كي تلصقها، شوف ربي يبارك ما شاء الله، la chambre كلاسي. واللي حاب يزيد يشوف موديلات اكثر يتواصل معنا خاوتي. ربي يحفظكم، ماذا بيا هذا الفيديو يوصل الناس اللي مازال ما اشتركتش معنا، دخلوا sur يوتيوب ابونيو عند خاوتكم. le 7 جونفي بقاو لنا 3 ايام نلحقوا 100,000 مشترك. خلاص راكو كانت 80,000 لونسيناها له البارح، déjà رانا dix K خلافتنا، بقات غير dix K. Alors max de partage ونتلاقاو le 7 جونفي باش نجبدوا على الرابح numéro 2 اللي ربح معنا chambre à coucher هاد السمانه، لا كتب رب العالمين. وربي يحفظكم خاوتي، تهلاو في روحكم وسلام.